بعد المصادقة التي وقع عليها الجيش الوطني السوري بخصوص حملة الإصلاحات في مدينة رأس العين، عقد اجتماع ضم العديد من الشخصيات المدنية وممثلين عن الطوائف في المدينة من عرب وكرد وشيشان ومسيحيين وغيرهم، وذلك بحضور أيضا أعضاء من المجلس المحلي لرأس العين بهدف مشاركتهم جميعا في حملة وخطة الإصلاح الشاملة في المدينة. طبعا نحن اليوم التقينا في الملتقى التشاوري الأول في مدينة رأس العين. حضر معنا نخبة من القوى المجتمعية من أبناء المدينة، مختلف الطوائف ومكونات مدينة رأس العين وريفها، من المسلمين، من العرب، من الكرد، من المسيحيين، الشيشان، التركمان. كل طوائف مدينة رأس العين حضرت معنا اليوم في هذا الملتقى. الحقيقة يعني عرضنا الخطة الإصلاحية، وتم الخروج بتشكيل لجنة تحضيرية من أبناء المدينة من أجل يعني الاتفاق على مضامين والآليات التنفيذية لخطة الإصلاح اللي تم المصادقة عليها من يومين من قبل الجيش الوطني قيادة الفيلق الثاني. وإن شاء الله خلال أيام قليلة سيعقد المؤتمر العام في مدينة رأس العين للإعلان عن الخطة الإصلاحية، وبطبيعة الحال ستكون على المستوى العسكري والمستوى الإداري والأمني والاقتصادي والسياسي والثقافي. تهدف الحملة لإعادة الحياة للمنطقة وتسهيل عودة السكان إليها وصيانة دور العبادة المنتشرة في المدينة من مساجد وكنائس، والعمل على تنظيم الانتشار العسكري وتوحيد قيادته. تمت دعوتنا من قبل السيد مصطفى السيجري بالمركز الثقافي لمشروع إصلاح ضخم شامل يشمل كافة القطاعات، العسكري والصحي والتعليمي والاجتماعي والثقافي، وإن شاء الله بإذن الله يعني فتحة خير لهالبلد، ولا يعني من حسن لأحسن إن شاء الله ننتقل بمرحلة، يعني للأسف الوضع الراهن سيء والعالم كلها بتعرف إنه الوضع سيء. يعني نسأل الله ونتمنى من هاللجنة الإصلاحية اللي قائم فيها السيد مصطفى السيجري أبو إسلام الله يعطيه العافية إنه تنظر شوي أبعد، يعني نظرة تكون أبعد للأمام للأفضل لبكرة أحلى بإذن الله. تم تشكيل لجنة من أبناء البلد للقيام بالأعمال الإصلاحية، وإن شاء الله يكون هذا الشيء بادرة خير للبلد، لأنه نحن كأبناء البلد ما نتمنى غير أنه نكون قدوة لباقي المناطق، ونتمنى يصير الإصلاح ويبلش من عندنا نحن. تخلل الاجتماع عدة نقاشات عن الأوضاع الصحية والاجتماعية والأمنية أيضا، ليتم ترشيح عدد من الشخصيات ليكونوا نواة في هذه الحملة وليعملوا على مؤتمر عام للمدينة لوضع قرارات تكون الخطوة الأولى في هذه الحملة الشاملة.